السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب، هاي النبتة، هاي النبتة مفيدة جدا للفاصوليا. هاي النبتة اسمها القريص، هاي النبتة اسمها القريص. بننقعها في وقاع مي، هاي هي بننقعها بالمي لمدة 3 أيام أو 4 أيام، وبعد هيك بتصير المي خضرة، بتصير المي خضرة. شو بنسوي فيها؟ بنعبيها بقلب رشاش مي، رشاش مي، وبنسقي فيها، بنرش فيها الفاصوليا. شايفين النعورات بالفاصوليا؟ هاي هالنعورة وهالدود هاي كله تقضي عليهم هاي النبتة. شايفين هالنعورات هاي كلها؟ هاي النبتة بتقضي عليهم بدون مواد كيماوية.